سجمر أليكس كمز خمز بفتر اندافلت مالتي رأسها كمز حما بتعمي كم تجنقت كل اندافلت هقات أمدما لي رأسها سحيتها وديقا بتعمي كبيرنا قبل ما تفتير الله مالتي كل بسنك أليكس سلام سلام كورات خاتلتنا شويتي تبتكونكم كميل لهم سلام لكم أنا سلامي إكزامير مسكن مسخاتكم لا عبد لهم وسلام فرفي للي نداركو لما عدت ما بحدش فيديو نتعيك مالخو نزا فيديو كجمرو خلهم لايك ونقار جمرو حدش تزخونكم بما سبسكرايب داكوركو بيتساب كون كولكم يدلي مالتيو بيتساب لكم لايك شارك وريقكم سلتا براتات عني بتعمي يزمسكنكم كل جزء مسكانا يوسن يولن مالتيو لما عدت ما بحدش نقر نتعيك مالخو كبي نقر ما تفتير الله مالتي كم ذتروا لهم للي بتعمي تجنقا بتعمي ونرسا حلم والله مالتي ما نمسن كستوعل الله كألن الليكس مسكالي يزلو لبو مسكالي يزلو مالتيو دا قد ما كبت ترؤون تلخون عليكس اندانا قاقرأيو نبيتو اندانا قاقرأيو عليكس من نيلي اللي من قلبي ويكعني كستوعل الله لبخول الله كألن مالتيو كم زترؤوا لهم للي بتعمي تجنقا بتعمي تربيس عن مالتيو مخنياتو عزم النفشة هندبت يا رخيواتو مستاقي كزانا قعيلو موضوع الساعات أليكس دما نوزي خيد لخو خيبلا كابلي اللي تحاويو نبيتي كرخوا خيلو مالتيو مقنياتو كاب جزايت وز اني قايلا ماكينة احدقات تاني رابو قدما اللي مسحوات قاينا مالتيو أليكس دما زنقرات زي مقنيات كيرو اسخي ماكينة سلزحدكني انا نبيتي اي رخوان مالتيو بخالي موقع زجيرك خيدي كأدن زنبرتون ناكلتنا ينابين قيكونن لكن لما السو نجر خلت لنا أي كألن يلوا مالتيو للي ماكينة هابني لا لحدقتنا بيت نخير أخوات عمر نعلي كسكت كل إيا إلى أنا أحسوي مقنياتو قلت يوم بحساب صريحهم ستريبو إيو مالتيو كله نخلتي معري زوجهم أليكس جن بخالي نقرأت ترد وكم زولي اللي تشوقينا تحزز زلا بقى ناس أنا تدخل زلا يو مسيلو وزحس وزلو مالتيو كل إذا تراجع جمول بتعمي ختي تشوقنا هي بتعمي حيال بقى سلام سينا بقى ناس أنا تزجن دابلا كل جزء ناقر مالتيو كابزا نريو للي ديا نزعنت كلياتو ويكعنيس بعلي نزعنت ننوسسي بعلي نزعنت نازل لنبر للي كوينا أيسمعني مالتي مهناتو اللي قبر زلو صبو نقر أيكونن مالتي بيت كم تروا لهم مجيلاني للي مالتي كتجن قايا غيرة تانية مالتي مهناتو كم زتروا زلهم بيتي سرعة حازي كمي خيتو وليو لخي أنا نعليكس أخيري أمبر كالي إيكوني سمسرعة حازي إلى أختنا قرا خلا معرخ دينا يرسي حما معرخ دي تجنا يزنقع ويا ما يبلي كلهم مالتي عليكس ما من نقر كنا قرا أيك على البيت مالتي بكا بيت خيت إنه بيت خيت ربشيو أيج خذ ملانيرو مالتي بتعمل ذكر مكة بيت زم مالتي مخنياتو كند سويت لي حاليا مالتي كندو الشمع ذكر مكة كويو تمالي للي فأري بالكم زينة مرة حج عني تري ولهم بيتي مالتي جراش حلف حلي هو نيلي اللي قديفو مالتي مسبيتي كزنان دواي كم زخيد يوصي نزل مالتي اللي دماغ نقرات زي سميعة قد قبلون كتأمن نيك على مالتي بتعمي تربي شاب بتعمي تربي صلاة مالتي مغنياتو مثلي اللي كورة زقبو مالتي مسبيتي مالتي مثلي اللي كنا بسلو ويكعني كزانا قعلو زقبو أزنا مرات بوتاسي مسبيتي مالتي مغعني كذا سبزي أكتر حق لك أنا كذا سبزي أو قلنا كريه كيد الليلة دانا قرطنا هاليت مالتيو السجل
ዘረባኣ በፍጹም ተኣምር ክሰምዕ ኣይከኣለን ዘረባኣችን ላይ ማለት እዩ ሊሊ ግን ብጣዕሚ ኣለሚናቶ ብጣዕሚ ማለት እዩ ኣነ ብዘይ ባእኻስታ ይኹን ንዓይ ገዲፍካኒ ንመን ገዲፍካና ትከይድ ኣነ ከበይነይ ገዲፍካና ትከይድ ኣነ ኣይሓዝነካይ በጅኻ ንዓነይ ገዛ ኢላ ልምን ብላቶ በፍጹም ተኣምር ክሰምዕ ኣይከኣለን ማለት እዩ ኣነ ንኖ በቃ مسخ خيدا يدلي أنا مسبيت خيدا بقى رأسي فرش كيرة تزناقع كمزي أزدلي سلم من تاي مسخ خيد يلو مالتي زنقرات زي بفتن تقبلاي نايلي اللي جنقت من ما يمثلون مالتي داقله خوريلو من بقى من نقر أي مثلون بقى بيشان بيتي أجوهي تراقعي من كمسلك يولي بقى ገለታት ናበለው ኢን ቤት ይዘጽናዕ ነይሩ ማለት እዩ ሊሊ ምጭናቕ ምን ማይ መሰለን ማለት እዩ ከምቲ ትርእዋ ዘለኹም ሊሊ ብጣዕሚ በጅኻን ዓነይላ ታይሞ ዘይወለቶ ብጣዕሚ ኣለሚናቶ ማለት እዩ ኣሌክስ ግን በፍጹም ክሰምዕ ዘይከኣለ ማለት እዩ ዳጊ ብጣዕሚ ተገሪሙ ማለት እዩ ብጣዕሚ ከምዚ ትርእዎ ለኹም ኣብዚ ኣጋጣሚ ንገዛ ሒዝዋ ናኸዳ ማለት እዩ ምክንያቱ ምስ ቤቲ መዓልቲ ቆሪጾም መዓስ ክኸዱ ከም ዘለዎም ቤት ድማ ክትዘጋጀ ከም ዘለዋ ኩል ነገር ተዘጋጅያ ክትጸንሕ ከም ዘለዋ ካኦለ ስልክ ክድውለልከ ቀጻል ስልክ ክድውለልከና ኣዘጋጅ ክጽንሒ ፕሮግራምና ኣይሰረዝን ሓቢርና ክንከይድና ኢሉ ማለት እዩ ኔሊሊ ድማ ናብ ገዛ ንኽወስዳ ክሳብ ተዘጋጀ ቤቲ ምስሊ ልኸይድ ማለት እዩ ሊሊ ከም ዝትርዋልኩም ብጣዕሚ ተጨኒቃን ብጣዕሚ እዚ ነገራት እዚ ክውዕሎ ከላ ኣሌክስ ማለት እዩ ምክንያቱ ብጥዕኛ ኣይመስለኒ በቃ ማለት ብጥዕኛ ካይልኻይ ክበሃል ከሎ ኣነ ብጥዕኛ ዘለኹ ምን ነገር ዝኾንኮ ነገር የለይ ጥዕና ካይልኻን ኣይተወለኒ ይብሎ ግን ከዓኒ ብጥዕና ተዝሉ ነይሩ ጥዕና ዘለዎም ዝሰርሕዎ ስራሓት ኣይኮነ ይሰርሕ ዘሎ ማለት እዩ ምክንያቱ ኣብ ልዕሊ ሊሊ ልፍጽሞ ዘሎ ተግባራት ብጣዕሚ ልሕፍር ምክንያቱ ንሰበይትኻ ማዕረኽ እንደዚ ምንዳድ ምሕራቕሲ እንታይ ትርጉም ክርድአኒ ኣይከኣለይ ማለት እዩ ንዕረኽቲ ምስማዕ ኣብስ ጭራሽ ኣነ ንኣኽየ ዝኣምን ንኣኽየ ሰማዕካ ዓይብል ንሊሊኸም ይብላ ለኪን ከዓነ ትብለ ዘላ ትናገሮ ዘላ ንግግር ግን በፍጹም ተኣምር ከዳምፃ ኣይከኣለን ማለት እዩ እና ብጣዕሚ ከቢድ ነገር ሓድሽ ነገር ድማ ተፈጢሩሎ ማለት እዩ ምክንያቱ ከምዚ ትርእዋ ዘለኹም ሊሊ ብጣዕሚ ተጨኒቓን ብጣዕሚ ተባሳጭያን እያ ትኸይድ ነይራ ማለት እዩ ኣብ መንጎ ድማ ሓድሽ ነገር ተፈጢሩሎ ማለት እዩ ምክንያቱ ዝተፈጠረ ነገር ሊሊ ርእሳ ስሒታ እያ ወዲቓ ዘላ ማለት እዩ ምክንያቱ ኣሌክስ ንዱባይ ምስ ቤት ክኸይድ ምዃኑ ክትሓስብ ከላ እዚ ኣሜን ኢላ ክትቅበሎ ኣይከኣላትን ማለት እዩ ንክትቅበሎ እውን ብጣዕሚ ከቢድ ማለት እዩ ብጣዕሚ እውን ዘናድድ ምክንያቱ ሰበይታዊ ገዛ ገዲፉ ምስሊ ይፈልጣ ጓል ኣፍቂረካ ኢላ ንትልምኖ ጓል ምስኣ እሺ ኢሉ ፕሮግራማ ኣሜን ኢሉ ተቐቢሉ ምስኣ ክዝናነ ምኽዓነ ናብ ቀረባ ከይኸውን ናብ ርሑቕ ቦታ ክኸይድ ተስማዓሚዑ ክትሓስብ ከላ ሊሊ ነገራት እዚ ክትቅበሎ ኣይከኣለትና ብጣዕሚ ከቢድ ነገር ተፈጢሩሎ ማለት እዩ ኩሎም ድማ ብጣዕሚ ደንጊጾም ኣሌክስ ነው ኣለ ብጣዕሚ ደንጊጹ ተባሳጭሎ ማለት እዩ ምክንያቱ ከምዚ ክፍጠር ኢሉ በፍጹም ዘይሓሰቦ ነይሩ ማለት እዩ እዚ ንክፍጠር ዝገበረ ግን ባዕሉ ኣሌክስ እዩ ማለት እዩ ብናይ ባዕሉ ስራሕ ብናይ ባዕሉ ተግባር